شلونك باشا؟ ان شاء الله زين، شو اخبارك؟ اختي الغالية شلونك؟ شو اخباركم؟ نعم انت النور. اهلا وسهلا. قناة الرشيد ام الخير. اهلا وسهلا بكم قناة الرشيد. الله يحفظك، شركة صدى المعرفة الوكيل حسن الوكيل. اهلا وسهلا. نقول لك تؤمر امر حبيبي. راح نسالك خمس اسئلة. okay. الاول والثاني اي جدا بسيطات، عم يصير لك واهس. okay يلا. الثالث ابو الضيم. اي هاي المشكلة. الرابع ابو التليفونات. زين. والخامس ابو السبلت. نبلش؟ نبلش حبيبي. نحكي على السهلة. okay. ماشي. الطالب لما يخلص السادس ابتدائي وين يروح؟ متوسطه. يعني يا مرحلة؟ اول متوسط. اول متوسط. هذا اول سؤال. زين. عافية عليك. okay. ثاني سؤال، من يعبر الاول متوسط شو تلقى؟ ثاني متوسط. ثاني متوسط. وصلنا للضيم. okay. وممكن اختنا الغالية تساعدك. okay. باشا، شو يعجبك اسئلك؟ ادب، فن، رياضة، تاريخ، حامو الشلغم، كيفك؟ حامو الشلغم؟ حاضر. رياضة. okay. رياضة؟ المرة زينة بالرياضة. احسن مني. يلا الله يحفظها ان شاء الله. الله يسلمك. يا سنة. اي. اول مرة يصير كاس العالم وبيا دولة. كاس العالم 1932 بالأرجواي. نص ونص، انزل بعد شوي. 30 بالأرجواي. صف الاولى وفاز وياي. ولا بغلط لك. وتعال تعال عاش ايدك. باشا حبيب قلبي، مبروك عليك. شكرا جزيلا. وشكرا معلوماتك قوية بعد. انت اختنا الغالية ما لك علاقة بها، انت معلوماتك قوية بالرياضة. نتشرف نتشرف. مستمرين وياكم مشاهدينا الكرام.